خويا منير، بغيتي تليفون عندك 520 درهم، واحد جوج ثلاثة، هذه 520 درهم عطيتها لك. قلت لك خويا سير جيب لي تليفون، بغيت تكون في الواتساب والفيسبوك، وبغيتو شركة معروفه، بغيتو باتريه مزيانه، كاميرا زويونه، عطيته لك وخرجتي. خويا ما كاينش، كون على يقين انك ما غاديش تلقى هاتف فيه هاد المواصفات اللي ذكرت لك دابا بهاد الثمن ديال 520 درهم. هاي اليوم كنجيب لخويا هاتف ب 520 درهم، فيه 16 جيجا، فيه جوج في la RAM، فيه batterie، وفيه كارطه و carte mémoire، ومن شركة معروفة اللي هي السامسونج. هانا اخويا شوف كنجبدو لك من قاع الخابيه. شوف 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 اخويا، شوف شوف، ماشي غير ديال الضوء، هذا جاك حتى ديال الماء اخويا. تليفون هضر به تحت الماء. هانا اخويا، هانا شوف ليا، شوف شوف خويا الصياد، شوف ليا اخويا ال livreur اللي كتهضر وكتكون غادي سايق الموتور والشتا كطيح عليك. هانا كتكون كتخدم بشي تليفون غالي وكتشوف ليا خويا، هان ها الماء. فهمتي؟ هذا سامسونج ال S Cover 4، يعني الناس اللي بغاو يدخل جوجل ويبحث عليه. كيجينا كما سالف الذكر ب 16 جيجا وجوج في la RAM. والحاجة اللي مهمة، الناس اللي كيبغيو هاتف ثانوي، او لا عندك وليد كيقرا كيبغي بحوث، او لا عندك شي خدام ديالك بغيتي تاخذ له تليفون، او لا ما في حالتكش الله يحسن الاحوال للجميع وبغيتي تليفون كيدير واتساب ومن شركة معروفة وبثمن رخيص، ها هو اخويا. هذا اول حاجة ديال الماء خوتي. شوف ليا التليفون فين راه تيعوم. حتى الناس اللي كيخدموا الخدمة ديالهم كتكون فيها شوية ديال الماء وشوية ديال التكرفيس، ها هو خويا التليفون. تليفون دبابة متنقله، يعني تليفون بلا ما تحتاج دير له لا زاجه لا بوشيطه لا حتى حاجة. وهانا خويا 520 درهم، نوكيا مزيانه راه كديرها الاخوان 400 450 حتى 600 درهم. اليوم smartphone وفاء شقات على راسها، خدمات على راسها، وجابت لكم تليفون ماشي من اي ماركة. راه تخرج لل terrain اخوتي، تخرج للفيترينا دابا في الجديد impossible اي ماركة. اقل تليفون فيه 16 جيجا وجوج في la RAM كيدير 750 درهم حتى ل 800 درهم، وما غتاخذش داكشي اللي بغيتي. 120 درهم تاخذ تليفون ماشي من اي ماركة، سامسونج الاخوان. هانا خويا النقا ديال الجديد، شوف ليا خويا ديال الماء، ها هو نعاود نجبدو لخويا، ها هو تيقطر الاواخر الاخوان، كيدي carte SIM و carte mémoire وتليفون ناضي الاخوان، دبابة كما سالف الذكر، batterie فيه ما كنتي في المغرب تواصل معنا الاخوان، يوصلك الهاتف ديالك بضمان وامان. والسلام عليكم.